نديرو لا فورمول دو تايلور يونغ اللي نستعملوها في لو ديفلوبمون ليميتي. تعاوننا هاد لا فورمول بزاف في لو ديفلوبمون ليميتي. وهاد لا فورمول هي فريمون سهله مي بزاف يتخلطوا فيها. هي فيها غير بيتيت استوس. تبدا اف دو اكس 0 بلس اف بريم معناتها المشتقه الاولى ل اف فوا اكس 0 اكس موان اكس 0. نتوما كي غادي تلقوها في المراجع ولا كيقولوها لكم هي غادي يكتبوها هاك ومن بعد يقعدوا يزيدوا. مي هذه في الاصل تبعوا هذا المشتقه الاولى راها اس واحد قسمة واحد عاملي اللي هو واحد زائد اف سكوند نديرو زوج شرطات ولا نكتبو زوج دو اكس 0 فوا اكس موان اكس 0. نعاودو بنفس العملية هي اس 2. هنا هادو يقولوا ينكتبوا هنا هادو ما كتبناهمش باسكو حاجة اس واحد هي نفس هذيك الحاجة وحاجة قسمة واحد هي نفس هذيك الحاجة على 2. عادة ما تلقوا دايرين غير 2 وخطرات تلقوا دايرين 2 عاملي. 2 عاملي هي نفسها 2 باسكو هي 2 في واحد 2. نزيدو اف تخوازيام هذه معناتها المشتقة الثالثة دو اكس موان اكس 0 بنفس الطريقة أس 3 على 3 عاملي. هنا ما ديروش غير 3 باسكو 3 عاملي هي 3 في زوج في واحد صافي هي 6 ماشي نفسها 3. المهم هنايا كاع يقعدوا بالعاملي مام 2 نديروها عاملي باش ما تخلطوش. وهي رايحه نقعدوا غير هاك حتى الاف اس ان دو اكس 0 فوا اكس موان اكس 0 اس ان على ان عاملي. هذه هي لا فورمول دو تايلور يونغ. زيدكم معلومه كي يقولوا لكم راكم في لو ديفلوبمون ليميتي يقولوا لكم au voisinage. Je vous dire une petite astuce au voisinage. Ça veut dire هذه معناها الاكس 0 يساوي هذاك الفوازيناج اللي قالوه لكم. باغ اكزومبل قالوا لكم غادي نحسبوا لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 تما اكس 0 هي 0 تما هنايا تعوضوا بالزيرو تعوضوا كاع وين ما كاين اكس 0 بالزيرو. وكي يقول لكم le voisinage كيقول لكم l'ordre هو هو المشتقة نفهمكم كيف كيقول لكم باغ اكزومبل ordre 4 ça veut dire المشتقة الرابعة عندها المشتقة الرابعة معناها نقعدو نديرو اف دو اكس 0 هادي وهادي وهادي ونزيدو تاع اف نديرو المشتقة الرابعة دو اكس 0 في اكس ناقص اكس 0 أس 4 على 4 عاملي ونحبسو. ودايما خاصنا كي نحبسو هنايا دايما نزيدو بلس إبسيلون إكس أس لوغدغ اللي طاوه لنا معناتها المشتقة اللي رانا حابسين عندها كيما المثال اللي قلت لكم انايا المشتقة الرابعة معناتها نديرو كاع هادو ونزيدو عند اف الرابعة ونزيدو هادي زائد إبسيلون إكس 4 ايا ونحبسو. وبلا ما ننسو بلي هادو اف دو اكس 0 هادو تعويضات باسكو اف هادي دالة باغ اكزومبل اف هي كوس اكس تما نديرو مثال اف هي كوس اكس ايوا قالك او فوازيناج دو 0 لوغدغ فلاني ومنه معناتها غادي نعوضو في الدالة هنايا بالزيرو وهنايا نشتقوها ومن بعد نعوضو ونقعدو غير في التعويضات. المهم هادو نديروهم هادي
كيفاش نبدو باش نسهلوا على رواحنا. بعد كي يجوا الحسابات، كي نعرفوا البديه، كل ما نعرفوش البديه ما نعرفوش نكملوا. سما هذه كي نبدو بها، بعد يجونا الحسابات سهلين. ومن بعد كي ندير لكم دي زيكزامبل على لو ديفلوبمون ليميتي، اذا كان خاصكم دي زيكزامبل قولوا لي.